السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. اليوم جيت لكم بشاورما اللي هي سهلة واقتصادية وبنينة وكتشبع وبكمية وفيرة. كنتمنى تعجبكم الوصفة ديال اليوم، يعجبكم لا فيديو، وما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك. يلا ندوزو للوصفة. طريقة التحضير: ويما البنات في المقادير كناخدو صدر ديال الدجاج، الكميه على حسب الرغبه او لا افراد العائله بطبيعه الحال. كنحتاجو حامض اولا الخل، تنحتاجو العطريه اللي فيها. هنايا عندي 2 دريسات ديال الثومه، عندي سكينجبير، عندي السودانيه، عندي واحد شويه ديال التوابل ديال الطاكوس، وعندي هنايا شويه البزار، شويه الملحه، واحد النتيفه ديال الخرقوم، وعندي معلقه ديال المطارد، معلقه ديال الكاتشوب. هنايا في واحد الاناء غنحاول نضيف الدجاج اللي عندي ونضيف عليه التوابل، كاع التوابل اللي عندي. هذا الدجاج ديال الشاورما تيبغي يجي متبل. غنضيف رويصات ديال الثومه، الا كان ممكن انكم ترقدوا هاد الدجاج من الصباح حتى العشيه، اولا لو كنتو بغيتوهم في الغدا ديروهم رقدوهم الصباح بكري ولا بيتوهم مرقدين، كيجيو زوينين. صافي حتى هاد الرويصات ديال الثومه كما شفتوا. غنزيد الحامض، تقريبا عندي 2 معالق كبار. صافي وغير نخلط الشرموله مزيان. هانتوما كتشوفوا تتبيله زوينه وسهله. غنغطيه ونخليه يتشرب مزيان. هاد الصدر هذا نديرو بحال هكا باش تدخل ليه مزيان التتبيله. صافي نخليه يترقد وندوزو باش نطيبو ان شاء الله من بعد ما يترقد شويه. هانتوما البنات، من بعد ما تشرب ليا الدجاج ديالي التوابل اللي درت ليه، ندير واحد شويه زيت في المقيله، اولا اللي حبيتو اللي بغى يدخلو الفران ماشي مشكل، بحال بحال. خليه ياخذ هذاك اللون مذهب. نقلبو بطبيعه الحال، نولي نقلبو باش انا يولي يتحمر. نقلبو دابا باش ياخذ شي شويه ديال الزيت. صافي غنخليه بحال هكا اولا غنحمرو ستيكي. راه كيجي فتي فاش كيتمارينا بهداك العطريه كيبقى فيها، كيجي فتي وكيجي زوين وتيجي بنين بزاف. هذه هي الاهم.
نزيدو في العافيه باش يعطينا داك اللون محمر. حاولوا تبركوا عليه بحال هكا صافي. نخليوه يتحمر على خاطرو ونرجعو ان شاء الله فاش يطيب باش نعمرو الشاورما ديالنا. هانتوما البنات هنايا التعميره ديال الشاورما. كنحتاج الخس والبصله وشويه د المطيشه، شويه ديال الزيتون، مخلي الاولى كورنيشون، ما عنديش. وهنايا وجدت حتى الفريت، وهنايا الدجاج اللي غنبدا نقطع. نتوما شفتوا تحمر وجا غزال، غادي نبدا نقطع فيه. درتو انا صحيح تعجبني داك التقطيعه تبقى بيضاء من الداخل، ندير له بحال هكا. هانتوما شنو كنت كنقصد لكم، هاد التقطيعه البيضاء كتعجبني، يعني كتجي بحال الشاورما ديال الزنقه. نقطعها هكذا. نتوما الشكل اللي بغيتو تقطعوها به، انا بغيت طويله على حسب بحال المطيشه والفريت عندي واحد العظيم. كنحاول نديرهم فيليات رقاقي باش كيجيو في الماكله زوينين. هانتوما راه طايب هشيش غزال الدجاجه. نكمل بهذه الطريقه نقطع ونرجع معكم باش نعمرو ان شاء الله. هنا البنات عندي الخبز ديال العيش اولا الخبز ديال الشاورما اللي تيكون هكا، تيكون مفروق بحال هكا. الحليتها من الداخل تلقايها فيهاش، تلقايها مفروقه بحال هكا. المهم انا نخليها نحتفظ بها بحال هكا، عمرها بحال هكا. انا ما غنديرش لاصوص، غندير الفرomاج ندير بحال هذا، ندير بهذا الشكل هذا. بدا من الاحسن بالدجاج باش تاخد هي بحال شنو ما درنا. هكذا ندير كاس الفريت على حسب الخبز، ندير بحال هكا. بهاد الطريقه راه كتجي زوينه صحيه حيت فيها حتى الخضره. نديرو زويت ناس صدوها صافي بحال هكا. نديرها في البانين غير باش تبريصه، نخليها مفتوحه هكا. وجدت البقيه غنكمل معاكم، نكمل هذا الشكل هكا ونمر معكم الشكل النهائي. وهكذا تيكون الشكل النهائي ديال الشاورما ديالنا. كتجي غزاله رائعه، كتجي مقرمشه روعه وسهله في التحضير، وشي حاجه لاخر لحظه تقدري توجديها، وفي نفس الوقت كتجي زوينه وكتعطي كميه اللي هي كثيره تبارك الله ما شاء الله، كتجي كتشهي.
وصحية، فيها الخضرة، فيها الدجاج، بتجي رائعة رائعة البنات. هانتوما كما كتشوفوا. كنتمنى يعجبكم الفيديو، كنتمنى ما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك وتصيفطوا على الحباب العائله. لو بغيتوا شي وصفه كتبوها لي في الكومونتير. الى اللقاء ومع السلامه.